قصيدة من أشهر قصايدك اللي في القهوة مع هجعة اللي يختفون أول الليل. الغايبة دايم يغيبون معها. يا سلام، هي حسب ما سمعت أنه أكثر من 100 بيت، حول 111 بيت. أكثر إيه. لكنها ما انتشرت كلها. لا. ومنها 60 بيت في العوانة. فيها مقطعي في العوانة يتعبني وأخليه، وهذه تكفي. مع هجعة اللي يختفون أول الليل. يا سلام. الغايبة دايم يغيبون معها، النفس ساقت للسمر والتعاليل، والعين أشوف النوم خالف سنعها، وطاب الجلوس بجانب النار يشعيل، وحط الحطب في ترعة من ترعها، وليستوى الجمر فيها دحميل، واقبل توهجها وقفها ولعها، درج على المحماس من غير تعجيل، بري ثندوب اليماني قطعها أول قطاف السفوح، شم الأزاذيل اللي جذحوا ملوحش عن فراعها، شم من يسازيها السحاب بهماليل لين يتحدر سيلها مع تلعها، وترى حمستها نظام ودواليل، وشريعة يمشى بثر من شرعها، أول بدايتها مدافع مخاليل، ومسرى جماميل بغالي اسلعها، وسوق سما سوق الجمال المحاميل، ما زال حمو النار ما زد لذعها، وليتطلق من شذاها زعاجيل وبشة عرق، واللون الأشقر نشعها في الحال سهلها عن النار تسهيل، حتى لظى المحماس ما يدرعها، وغير لها يشعيل مسر الجماميل، بطراد زلبات تزايد فزعها، تدريجة الحيران ومطارد الخيل، هذه طريقة حمسها واتبعها، وعقبه تميلها على النجر تمييل جذاب روس القوم، من تجاهها عوايد له من على سالف الجيل، ما هي حديثة تونا نبتدعها، ومن يوم تنعمها في دوك الدعابيل فوق صهب اللون الربيب تهزعها، وتضبط قياس الماء لها بالمكاييل ضبط الخبير، الصنعة مخترعها، ومن يوم تقطع خلها مثل ما زيل ترخي على هدف السبيل، مخدعها مبهارة تذعر بغلة تشاكيل طب العماس، ليأتي يسر تبعها صفرا سم القنديل، حسنا تعازيل من صنعة الرسلان الأول، صنعها لدارها اللي يعتني بالمعاميل وفاحت، وبالفنجال الأول ردعها، وفيها تساوت خنة البن والهيل، والنفس دافعها عليها دفعها قمصب لي يشعيل، منها فناجيل على سنة ضو انتهاد ولعها، أظنها يا مال طول التماهيل تقلع همومي، سان ربي قلعها، وتفتح الأبواب بصدري متزافيل، وتجمع لي أفكار تشتت ضياعها، واخذ بها عن ضيزة البال تبديل وصروف دنيا ما مشت مع سنعها، دنيا تصيد بالشبك والمحابيل، ناس تسايرها وناس تخدعها، أحد تجي له بالرضا والتساهيل، وهو لو تعب في جمعها ما جمعها، واحد رتسابه مزبلات مزابيل، ولا باب ولا نافذة ما قرعها، وتعطيه زافل يطمع بالمواصيل، وينسف معيف ويسامحا من طمعها، الدنيا تكذل سبق الحر تقذيل، وتوهن في ربعة من ربعها، ولي لو جد مظالم شقاها غرابيل، يوم الحرائم مظلمات نقطعها، يوم الطلوع بها على الهجن والخيل ما زد فاق عن طلعة ما طلعها، ويوم استقرت وغدقت بالمحاصيل صارت منافعها المن لا نفعها، عزبانها تمشي قوايا مواجيل، والمستفيد غرابها مع مراعها، واللي مسار أمورهم بالبراطيل، واللي متى ما وافقت له بلعها، مذاك در المرزمات الأبهي لما حلبها حلب ولا رضعها، وحصنيها يرقص على هزة الذيل، ولو يجتمع قدمه سباع سباعها، ولا عندنا يشعيل للعوج تعديل، ومازال ممشاها على العدل أطعها، وإن شفتها قامت تجانف على الميل بردة ثمن عند أول السوم باعها، واستثن منها قومة باخر الليل، في حزة كل يحب يهجعها، ليا جال ثلث الليل الآخر تراتيل، وقامت ملايكة الرضا قمت معها في ساعة تكبيرها، والتهاليل يجنى ثمار عذوقها من زرعها، وخلي اجتماعك بالرجال الحلحيل اللي خيار المجتمع مجتمعها، ولا تبدي الشكوى، ولو ضامك الشيل اللي على رجل يحس بوجعها، رجل اللي يلتفت عليك النشابيل لما شبرها شبر ولا ذراعها، واختار لك مفتاح على ريال مزافيل، روزال على يرزيك في مرتفعها، ومن الزمان اخذ العبر برها حيل اللي منازلهم تهاوى ابقعها، يا فجعتي لا جيت بعض المداهيل، ولا شفت فيها عقب حي رتعها، الا رسوم درسات مساميل، وخرايم يجم السراب بشمعها، بلازع شهب انتهى وزهالي للظهر ان اللي فجعني فجعها، من عقبها لها لو سقتها المخايل ما الله نفعها، وبركتها نزعها لجيتها جضيت من زلة الحيل، ودنياي عندي ضاق بي متسعها، على حلحيل انت ضد الرجاجيل حسنا ما عاد الا من زال عشيعها. الله أكبر.